السلام عليكم ورحمة الله. هذا شعيب بليج الشمالي، تاريخ اليوم 20/4/1442. اللهم لك الحمد. الشعبان كله تمشي والباطن مشى بشركم، وسيل انبثر سيل. يا الله لك الحمد. تصوير بدر السعيدي. ما شاء الله امطار. والله انا الزبنت، شوف الزبنت المحطة ما قدرت اكمل، ما عاد اشوف. شوف العالم كلها زابن. هذه المحطة التدريبية. ما شاء الله شوف الامطار، شوف هذا ما يحدث على طريق الشمال حفر الباطن. امطار فيضانية. يا سبحان الله. السبت 20/4/1442. هذا طريق الشمال الآن. اللهم لك الحمد. الساعة 2 ظهرا. شيء لا يوصف، شيء لا يوصف. اللهم الطف بنا يا رب العالمين. اللهم اجعلها امطار سقيا ورحمة. اللهم اجعلها امطار سقيا ورحمة. بحر كل الحركة واقفة الآن. بحيرات بحيرات. عسى الله يلطف المسلمين. لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا يا رب، اجعلها في بطون الأودية يا رب. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. كما ترون الآن بحيرات من الماء، بحيرات من الماء غرب مدينة الملك خالد العسكرية. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. تصوير عباد القثامي. السبت 5 ديسمبر 20 ربيع الآخر 1442. ما شاء الله تبارك الله. بعد دقيقة يصل شمال غرب حفر الباطن 20/4/1442. تصوير تامر الشمري. يطلقنا بفضل الله ورحمته. اللهم ارزقنا يا رحمة يا رب. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. الشعبان كلها تمشي. اللهم لك الحمد ولك الشكر. نحمد الله ونشكر هذه الشلالات غرب مدينة الملك خالد العسكرية. اللهم صيبا نافعا. تصوير عباد القثامي. السبت 5 ديسمبر 20 ربيع الآخر 1442. ما شاء الله تبارك الرحمن. صب يا رب لك الحمد. الحمد لله. اللهم لك الحمد.